السلام عليكم، معكم يعقوب الشراح صاحب قناة بورد جيمز دوجو. واليوم عندنا فيديو تعليمي للعبة جيزموز. اللعبة من تصميم فيل ووكر هاردينج، تلعب اللعبة من 2 إلى 4 فيما يقارب 40 إلى 50 دقيقة. والقصة وراء اللعبة راح أقراها بالإنجليزي وراح أحاول أحط لها الترجمة بالعربي. القصة هي: The great science fair approaches. You, the brilliant minds of our generation, will compete to build the most creative and powerful gizmos in your homemade labs. Can you master the 4 energies and construct the best combos to bring home the first place prize? نبدأ أولا مع عملية السيت اب اللي هي التحضير. راح ناخذ عدد من البلاير داشبوردز يساوي عدد اللاعبين، وأنا قررت أني أجهز اللعبة لعدد لاعبين 2. يجب إضافة البورد والخلفية البنية من ضمن البوردز اللي تم اختيارهم، ثم يتم توزيعها بشكل عشوائي، واللاعب اللي يحصل على البورد الخلفية البنية هو اللاعب الأول. كذلك كل واحد يأخذ له 1 انرجي رينج و1 كرت فايل المبدئي، وراح نقدر نميزه لأن خلفيته باللون الأبيض، وفي منه 4 كروت فقط. الحين راح نجهز منطقة عرض الجيزموز، وراح نقسم المنطقة إلى 3 مستويات، ثم نقوم بعملية خلط أوراق كل مستوى على حدة، ونشيل بشكل عشوائي عدد 20 كرت من كروت المستوى الثالث خارج اللعبة، وبعدين نوزع 4 كروت للمستوى الأول و3 كروت للمستوى الثاني وكرتين للمستوى الثالث مثل ما احنا شايفين بالصورة. بعد الانتهاء من تجهيز منطقة الجيزموز راح نقوم بتركيب موزع كرات الطاقة. بالنسبة لعملية التركيب متوفرة مع اللعبة بأسلوب سهل على الجميع القيام فيه. الهدف في اللعبة انك تجمع في نهايتها اكبر عدد من النقاط، واللعبة تنتهي لما اول شخص يبني عدد 4 كروت مستوى ثالث او يبني عدد 16 كرت من اي مستوى، وبعدها يتم اكمال الدور بحيث يلعب الجميع عدد متساوي من الادوار. الاكشنات المتوفرة لكل لاعب هي كالتالي: اكشن فايل، وهو القيام باختيار اي كرت جيزمو من منطقة كروت الجيزموز ووضعه في منطقة الاركايف، وبمجرد اخذ الكرت قم بسحب كرت بديل للكرت الذي سحبته. في بداية اللعب راح يكون مسموح لكل لاعب أن يخزن كرت واحد في منطقة الأركايف، ولكن بعض الكروت التي ممكن يحصل عليها اللاعب أثناء اللعب ممكن يزيدون لك العدد المسموح فيه. الأكشن الثاني اللي ممكن اللاعب يقوم فيه هو أكشن بيك، وهو أن تختار أي من كرات الطاقة ال6 الموجودة في موزع كرات الطاقة، وتضع هذه الكرة في الانرجي رينج الخاص فيك. طبعا هناك ايضا حد لكمية كرات الطاقة اللي تقدر تخزنها في بداية اللعب، واللي هي 5 كرات. الاكشن الثالث هو اكشن بيلد، وهو ان تختار واحد من كروت الجيزمو الموجودة في منطقة الجيزموز او في منطقة الاركايف الخاصة فيك، وتقوم بدفع تكلفته من الطاقة الموجودة في الانرجي رينج الخاصة فيك. المبلغ لكل كرت يتكون من شقين، الشق الأول اللي هو النوع والثاني اللي هو العدد. راح نلاقي تكلفة كل كرت أسفل الكرت على اليسار، والنوع يحدد لون الكرة أو الكرات اللي راح تدفعها، أما العدد فهو في عدد الكرات اللي راح تدفعها. بعد ما تدفع تكلفة الكرت راح تحط الكرت تحت البورد الخاص فيك، والبورد الخاص فيك وكذلك كروت الجيزموز مقسمين إلى 6 أنواع: 1 أبجريد، 2 كونفرتر، 3 فايل، 4 بيك، 5 بيلد، و6 ريسيرش. وهم هذيلي هم نفسهم المناطق اللي تشوفها على البلاير بورد الخاص فيك. كل نوع من هذه الأنواع لها رمز مميز لها، راح يفيدنا الرمز لتحديد المنطقة اللي راح أحط الكرت فيها بعد ما أدفع تكلفته. راح ألاقي نوع الكرت في أعلى الكرت على اليسار. الأكشن الرابع هو أكشن ريسيرش، وفي هذا الأكشن
يقوم اللاعب باختيار عدد 3 كروت من الكروت الغير مكشوفة من أي مستوى، ويقوم باختيار واحد من هذه الكروت ليبنيها بشرط أنه يدفع تكلفتها أو أن يخزنها في منطقة الأركايف. والحين نشرح الهدف من بناء هذه الكروت تحت البلاير بورد الخاص فيك، حيث أن هذه الكروت لما تنبني راح تعطيك ability or effect، راح يشتغل معاك الكرت كل ما تسوي الأكشن الخاص فيه. ممكن يشتغل الكرت أكثر من مرة لنفس الأكشن إذا كانوا متواجدين تحت البلاير بورد. مثال على ذلك مثل ما نشوف بالصورة، علشان أبني الكرت الأزرق أحتاج أدفع 3 كرات طاقة زرقاء، ولأن عندي كرتين مبنيين من قبل فراح يشتغل مفعولهم معاي الحين. في الكرت الأول يقول لي كل ما أبني كرت أزرق راح أحصل على نقطة فوز من التوكنز اللي موجودين باللعبة. أما بالنسبة للكرت الثاني فيقول لي كل ما أبني كرت أزرق أو أسود على طول أقدر أسحب لي كرة طاقة من الموزع بأي لون. والحين راح ألعب وياكم كذا دور على أساس أشرح لكم أكشنات اللعبة. قلنا الأول أكشن اللي هو أكشن الفايل، راح أختار لي كرت موجود في هذه المنطقة، هذا المستوى الأول الثاني الثالث. خلينا نقول راح ناخذ كرت من المستوى الأول اللي هو هذا الكرت ونحطه في منطقة الأركايف. هذه هي منطقة الأركايف. مثل ما قلنا في بداية اللعب العموم محدود بعدد 1 كرت، ما أقدر أحط أكثر من كرت أركايف لأن أنا عندي هني كرت واحد. في كروت لاحقا راح أخذها تزيد لي العدد هذا 1 زائد أي عدد لهذا الشكل موجود على الكروت التالية. على طول بعدها راح نحط كرت ثاني بديل للكرت اللي احنا خذيناه. الحين نسوي الأكشن الثاني. الأكشن الثاني عندنا اللي هو أكشن البيك، وهذا راح نقوم بأن نختار لنا واحدة من كرات الطاقة اللي موجودة في الموزع. إذا خذينا خلينا نقول ناخذ الأسود ونحطه عندنا في الرنج الخاص فينا، راح يشتغل عندي الأكشن هذا. يقول لي كل مرة آخذ كرة سوداء راح أقدر آخذ أي كرة بشكل عشوائي من الموزع. عشان آخذ بشكل عشوائي بدون ما طالع أختار لي كرة وأحطها عندي في الانرجي رينج. ولكن راح نشوف هني ان عندنا احنا ليمت اللي هو 5 كور. انا حاليا عندي 5 كور يعني طاقة. لحسن الحظ ان هذا الكرت عندنا يزيد الحد مال الكور اللي مسموح تخزينها ب1، فصار عندي اقدر اخزن 6 كور، فاقدر احط الكرة السادسة معاهم هني. والحين مع الاكشن الثالث اللي هو البيلد. اكشن البيلد يسمح لي اني ابني اي كرت من منطقة العرض او كرت في منطقة الاركايف بشرط اني ادفع التكلفة مالته. انا ابي ابني هذا الكرت هذا تكلفته يحتاج مني مثل ما نشوف هني 3 كرات من اللون الاسود. هي اشوف بالرنج عندي 3 كرات من اللون الاسود، ارجعها الى الديسبنسر. والحين دور اني احط هذا الكرت في المنطقة اللي خاصة فيه. راح اشوف هني العلامة والسيمبل والبلاير بورد مالي هني، هذه هي العلامة مالته، راح احطها في هذا المكان. بعدين على طول اعبي كرت ثاني مكانه. الاكشن الرابع عندنا اللي هو اكشن ريسيرش. مثل ما قلنا راح نختار لنا واحدة من المستويات الثلاث، نسحب منها على حسب ما هو مسموح لنا. هني مسموح لي أنا في بداية اللعبة 3 كروت، ولكن هذا الكرت يزيدهم إلى 4 كروت. فحاليا أقدر أختار مثلا آخذ 4 كروت مثلا من المستوى الأول، ألقي نظرة عليهم، أختار كرت منهم يا أبني أو إني أسوي له أحطه بالأركايف. ولكن حاليا ما أقدر أحط لأن أنا عندي 1 أركايف هناك، فما راح أقدر أحط في الأركايف. فنطالع الكروت هذه واشوف الكوست. مثلا انا اقدر ابني هذا الكرت الازرق، فراح اخذ هذا الكرت احطه هني وادفع الكوست ماله كرة واحدة زرقاء. باقي الكروت نردها اسفل مجموعة السحب الخاصة بالمستوى الاول.
الحين خلينا نشرح بعض المزايا اللي اخذها من الكروت اللي ابنيها. مثل ما قلنا في منطقة الابجريد هذه، كل كرت هني عندي راح يزيد لي على كمية، مثلا بلس 1 هني بلس 1 هني، راح يزيد لي على كمية الكرات اللي اقدر اخزنها في بداية اللعب. انا اقدر اخزن 5 كور، هذا الكرت يخليني ازيد 6 7، فاقدر اخزن 7 كور الحين عندي هني. بالنسبة لعلامة الفولدر هذه اللي هي خاصة بمنطقة الاركايف، اقدر احط كرت واحد في منطقة الاركايف، ما اقدر احط زيادة عنه. بالنسبة للعلامة الثالثة هذه، أنا أبدأ ب3 كروت ممكن أسحبها في أكشن الريسيرش. كل كرت عندي هني قاعد يزيد لي الأكشن، بحيث أني أقدر أسحب الحين 5 كروت في لما أسوي أكشن الريسيرش. منطقة الكونفرتر هذه خاصة بعمليات التحويل بين كرات الطاقة، أو اللي هي تحويلهم سواء إلى ألوان ثانية أو إلى أعداد أكثر. مثلا الكرت الأول هذا يقول لي انا اقدر استخدم، اذا عندي كره سوداء عندي في الانرجي رينج مالي، اقدر استخدمها لاي كره ثانيه. مثلا خلينا ناخذ كره سوداء هني، زين، خلينا نقول انها موجوده عندنا الكره السوداء. انا احتاج ابني الكرت الاصفر هذا، ما عندي اصفر، فممكن استخدم الكره السوداء هذه كانها صفرة، فاقطها هني واخذ الكرت هذا اصفر اذا ابي احتاج ابني. نفس الشيء عندي مع الكرات الزرقاء، كرات الطاقه الزرقاء. بالنسبة لهذا الكرت يقول لي ان الكرات الحمراء اللي موجودة عندي تساوي كرتين من نفس اللون، كرتين حمرتين. طبعا لما استخدم الكرت واحدة من الكروت اللي موجودة اقدر استخدمها مرة واحدة. مثلا اذا عندي كرتين من اللون الاحمر، هذه الابيلتي راح تشتغل عندي في الدورة مرة واحدة، ما اقدر اقول كل كرة عن كرتين، فمرة واحدة تشتغل فيها هذه الابيلتي. فبالتالي لو بستخدمهم، هذه واحدة منهم راح تصير كرتين، وواحدة منهم عن كرة، فهذه 3 كور حمراء بسبب هذا الكرت. راح نيجي حق منطقة الفايل. الكروت اللي عندي شو تقول لي؟ تقول لي هذا الكرت مثلا يقول لي كل مرة اسوي اكشن الفايل اني احط في الاركايف كرت، هذا يخليني اخذ بشكل عشوائي اي كرة طاقة من الموزع. اما الكرت الثاني يقول لي لما اسوي اكشن الفايل على اساس احط كرت بالاركايف، اقدر اخذ اي كرة باي لون من الموزع من هذا المكان. خلينا نقول باخذ الاصفر. منطقة البك هذه نفس الطريقة، يقول لي لما اخذ كرة طاقة سوداء من الموزع من هذا المكان، على طول اقدر اخذ كرة ثانية من الموزع بشكل عشوائي من الموزع هم. الكرت الثاني نفس الشيء، ولكن مع الكرات الطاقة الصفراء. لو خذيت كرة طاقة صفراء راح اقدر اخذ اي كرة بشكل عشوائي من الموزع. بالنسبة لمنطقة البيلد، عندي انا هذا الكرت مثلا يقول لي اني شنو يقول لي؟ اني لما ابني كرت ازرق، مثلا لو بنيت هذا الكرت او اي كرت ازرق انا ابنيه، راح يسمح لي اني اخذ كرة طاقة من الموزع باي لون. مثلا خلينا نقول هذا عندي هذا الكرت يقول لي اذا بنيت كرت اسود راح احصل على نقطة فوز. نقطة الفوز هذه اللي هي هذه نحصلها من الصندوق، تحسب لي في نهاية اللعبة مع نقاط الفوز اللي موجودة عندي من البلاير بورد. منطقة الريسيرش هذه ما راح نقدر ما ينحط تحتها شيء، بس هذه المناطق ال5 منطقة الريسيرش بس هي كأكشن تقدر تستخدمها، مثل ما قلنا انك تسحب كروت وتختار لك كروت مو موجودة في منطقة العرض. مثل ما قلنا اللعبة تنتهي لما شخص يبني 16 جيزمو كارد موجودة عنده، أو يبني 4 كروت من المستوى الثالث عنده همًا في البلاير بورد. مجرد ما أنه يكتمل واحد من هذا الشرطين نكمل الدورة، بحيث أن كل شخص موجود أو كل لاعب يلعب نفس عدد الدورات، ونوقف اللعب ونبدأ نحسب عدد النقاط. النقاط عندنا تنحسب راح نشوفها موجودة على الكروت اللي ماخذينها.